السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الشيخ الراقي والمعالج والباحث الشيخ أبو تقي الله الجزائري، بئر توتة، الجزائر العاصمة. أولا وقبل كل شيء نقدم لكم نصيحة على ماء المطر. إخوتي، profitez au maximum ما بيد المطر ويطيح، لموا ماء المطر ودوشوا به وسيوا ريحوا شوية تحت المطر، لأنه ماء مبارك وله نتائج مذهلة في علاج المس والسحر والعين والحسد، وله نتائج يعني ما شاء الله تبارك الرحمن. ماذا بينا ديروا bassine ولموا فيها ودوشوا به، فيها نتائج ما شاء الله. والشيء الثاني، نرد على الشيخ عمر تاع المسيلة الراقي الشرعي. البارح تواصل معايا وسألني سؤال وقلت له غدوة ندير عليه الفيديو ونستفادو قاعدتينا. سألني على السحر اللي صبناه البارح تاع العيدان وتاع طلاسم اللي دايرينهم موت وسرطان قال لي الشيخ، est-ce que هذاك السحر اللي صبتو مكتوب فيه طلاسم وجداول وحروف متقطعة ولا عادي مكتوب؟ قلت له عادي، مش مكتوب فيه طلاسم يعني باينين وجداول وحروف وأرقام متقطعة، مكتوب عادي مباشرة، كاتبين به وكاتبين سرطان موت. قال لي هذا السحر رانا نلاحظوه بزاف، même حنا رانا صبنا بزاف عدة أسحار بهذه الطريقة وما صبناش في الأسحار كيما متعودين نصيبو. قال لي شيخ، est-ce que هذا من سحرة الجن أو ماذا؟ قلت لك الشيخ عمر، قلت لك غدوة بإذن الله نوضح الأمر. اسمعني مليح واش نقول لك. السحرة كاين نوعين: الساحر المبتدئ والساحر العالم. قال فرعون: وأتوني بكل ساحر عليم. هذه من ناحية. الناس أغلبهم يحوسوا على الساحر العالم، ما يحوسوش على الساحر المبتدئ، ولكن ما يفرقوش بيناتهم هكذا أخي عمر. هذه من ناحية. الساحر المبتدئ هو اللي copier من الكتابات. مثلا الأخت ولا أي واحد دخل ال page تاع ساحر، قال طبق هذه العفسة هذه، تدير ذاك كذا ودير كذا ودير كذا. الآخر ي copier، يجيب الصوالح اللي قالوا عليهم ويكتب واش قالوا وكذا ويسيي. هذا ساحر مبتدئ. وهنا بمجرد أنك جربت عفسة تاع السحر دخلت معهم في عهود ومواثيق، يعني انتظر كارثة. هذه من ناحية. الساحر العالم لا، أخطرهم الساحر العالم. الساحر العالم أخطر من سحرة الجن ب1000 مرة، وله نتائج في السحر نتاعو كارثة. هذه من ناحية. والأسحار اللي تديرهم امرأة يكون القوة نتاعو 1000 مرة على السحر اللي يديرو راجل. المرأة عندها قوة في السحر على الراجل، فرق كبير. هذه الشيء ثاني. الساحر العالم ما يحتاجش يدير طلاسم وكذا، هذا الشيء غير باه تأمنوه. الساحر العالم يقدر يقول لك اسم الشخص هذا واسم الأم نتاعو، ويبعث له مباشرة خدام وحراس يخدموا السحر اللي قال لهم عليه. قال سحر تمريض، مباشرة يروحوا ليه بلا ما يدير طلاسم، بلا ما يدير حجابات، بلا ما يدير حتى شيء. ولكن علاه ي demander نا حنا الساحر العالم ويقول لي جيب لي حاجة من الاثار تاع الانسان هذا، وجيب لي ذيك وجيب لي ذيك، ونديها له ويدير لي كذا، وقال هذه بخره وهذه يديرها هنا، باه تامن باللي صح داير السحر. من علم اليقين الى عين اليقين. حنا لو كان ما تشوفش عين حاجة ما نامنوهاش. الساحر كتروح ليه يقول لك 20 مليون وروح راني درت له السحر، حتى ما تامنش، تقول له يتمسخر بيا. بصح كي يقول لك هذو الامور والخلوطات اللي يقول لك ديرهم وكذا، انت هنا تصدق. الساحر العالم قادر ما يستعملش كاع هذو الامور. والله لا ترفع رايات النصر قريبا باذن الله.